ده بتاع التربيه مش بتاع الذبيح. كل سنه وانت طيبه. طيبه. الوز الجميل ده عامل كام الواحد؟ الوزه دي 180. 180 جنيه. والله سعرها حلو اهو، نزل اهو 180. وده اهي 150. 150. لا الاسعار انا شايفاها حلوه النهارده. البطه البغل ايه 45. 45 جنيه يا حبايبي، عند الحاجه حسنيه. عندها اسعار مش عند اي حد تاني. فرخه اهوت 50. 50. ده حلو، ده هجين بلدي بلدي صافي. جميل جميل جدا. الله ينور عليك. والصغير ده ساسو؟ لا ده برضه هجين. عامل كام الكتكوت؟ 30 جنيه. 30 جنيه. الاسعار النهارده حلوه. اسعار جميله بس مش ما فيش زبون. ما فيش زباين. الزباين صايمه ورقت نايمين. يلا ربنا يوسع عليك ويصحصحهم عشان يجوا يشتروا منك ويخلصوك من الموضوع. ربنا يوسع عليك. صباح الخير يا حاج. كل سنه وانت طيب. ربنا يسهل لك يا رب. ربنا يسهل لك وتبيعهم في ثانيه كده. كل حاجه عند الحاجه حسنيه اسعار مش موجوده عند اي حد تاني. اسعار جمله. اسعار جمله وحاجاتها زي الفل. حاجتها فرز اول وحاجتها جايه من فاخر من الاخر. ربنا يوسع عليك يا رب. اللهم وسع عليك. والوز بتاعها ده جميله قوي قوي قوي. الله ينور عليك يا حاج. الله ينور عليك. ربنا يحسن بيعهم يا رب عشان تدعي لي دعوه حلوه. ادعي لنا يا ستي ابو سهام. ربنا يوسع عليك يا رب. اللهم وسع عليك. ربنا معانا ومع المسلمين يا رب.